السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خرج علينا العالم الهولندي فرانك هوجر بيتس، نجح للمرة الثانية على التوالي بالتنبؤ بزلزال جديد ضرب المغرب بعد وقوع زلزال جديد بقوة 4.6 ريختر ضرب الأراضي المغربية، واللي بشكل كبير تنبأ به العالم الهولندي بدقة وصلت ل 100%. فتبقى لآخر تصريح تم الإعلان عنه على صفحته الرسمية والهيئة الجيولوجية التابع لها لدراسة الزلازل. فالمنطقة العربية في شمال أفريقيا بالفعل فيها نشاط غريب. تم رصد توابع زلزالية بتأكد تزايد الضغط الداخلي في باطن الأرض، أو تحديد الأجزاء القريبة من مصر وتونس والجزائر وشمال ليبيا وأخيرا المغرب. وإن الدول دي حاليا مع زلزال عملاق حتى يتراوح قوته من 6 ل 7 ريختر خلال الفترة اللي جاية، والتأكيد على إن حدوث الزلازل بالفعل ما هو إلا مسألة وقت مش أكتر. لكن الكارثة الأكبر اللي بتواجه الدول الأربعة العربية حاليا وتعتبر أسوأ من الزلازل هي إن زلزال بالقوة دي حاليا وتبقى لتصريح العالم فرانك فلازم حياة ينتج عنه تسونامي عملاق ومدمر، واللي هيقرر سيناريو شمال ليبيا ومدينة درنا خلال الأيام اللي جاية في أي دولة من شمال أفريقيا بتطل على البحر المتوسط. بل إن العالم الهولندي والأول مرة أعلن عن أماكن ومدن محددة لازم تحظر خلال الفترة القادمة بداية من اليوم. لازم اتباع التعليمات اللي هنسمعها من خلال هذا الفيديو لتفادي أضرار الزلزال والتسونامي المتوقع خلال الأيام اللي جاية وخاصة في شهر سبتمبر. وبيأكد العالم فرانك أن القادم لشمال أفريقيا قد يكون الأخطر بكوارث طبيعية هي الأسوأ تاريخيا في المنطقة بالكامل. كل ده وأكتر هنشوفه في الفيديو ده. في البداية وقبل ما أقول لك على الأماكن المهددة بالزلزال القادم والمتوقع والتسونامي المدمر اللي هيضرب شمال أفريقيا، أقول لك إن اللي جاي بيحصل حاليا من العالم الهولندي فرانك هوجر بيتس بتوقعاته الغريبة لزلزال وتسونامي في شمال أفريقيا بيطرح أكتر من سؤال بالفعل، بأن هل توقعات العالم حقيقية بالفعل؟ وهل من الممكن اعتبار النظرية اللي مبني عليها توقعاته بالكامل واللي بتصدق في بعض الأحيان معتمدة للتوقع بالزلازل في المستقبل والحفاظ على أرواح الملايين من الضحايا؟ بالفعل الواقع إجابة كل الأسئلة دي موجودة في التقرير أو في الفيديو بلسان العالم الهولندي فرانك هوجر بيتس، وهيأكد لك إننا بالفعل بصدد نظرية هتغير تماما من مستقبل البشر في التنبؤ بالزلازل المدمرة على كوكب الأرض. فبدأ العالم فرانك بالتحذير بزلزال تتراوح قوته من 5.6 ل6 على مقياس ريختر، لأن اليومين دول يعتبروا الأهم خلال شهر سبتمبر نتيجة لاقترانات كوكبية مرعبة زي اقتراب القمر من الأرض بدرجة أعلى من المعتاد، بالإضافة لاقترانات قائمة الزوايا بين كوكب الزهرة وكوكب المشتري وكوكب الأرض، ونتيجة لتأثيرهم على كوكب الأرض والقشرة الخارجية للكوكب. فمن المحتمل حدوث زلزال قوته قريبة من زلزال المغرب اللي حصل يوم 9 سبتمبر. لكن كل ده طبقا للعالم الهولندي هيكون معتمد تمام على توافر كمية الضغط والتوتر الكافي في أعماق القشرة الأرضية وباطن الأرض، وده للأسف الشيء الوحيد اللي ما نقدرش نحدده أو نقيسه لحد النهاردة بأي نوع من أنواع التكنولوجيا المتاحة. فبداية من النهاردة هتكون الأرض ما بين اقتران للشمس وكوكب عطارد وكوكب المشتري، بالإضافة لاقتران ما بين القمر وكوكب المريخ. لكن بالرغم من كده فمتوقع أنه يمر بسلام بنسبة كبيرة عشان نوصل لأول سبتمبر، وهنا بتبدأ الكارثة كلها طبقا لكلام العالم فرانك هوجر بيتس، لأن البداية من يوم 18 و19 سبتمبر القادم هيكون عندنا قمة قمرية واقتراب للقمر من الأرض قد ينتج عنه تأثير خطير، وده بالإضافة لبعض الاقترانات الكوكبية أو تحديدا 2 من أخطر الاقترانات في شهر سبتمبر. وبالتالي بترتفع فرص حدوث زلزال مدمر مشابه أو أعلى من زلزال المغرب اللي حصل يوم 9 سبتمبر، وده باقتران الشمس وعطارد وأورانوس في صباح يوم 19 من سبتمبر. وبعد فترة قليلة هيبدأ اقتران الشمس والأرض وكوكب نبتون واللي حرفيا
وطبقا لكلام العالم فرانك هيكون أخطر من يوم زلزال تركيا وسوريا أو حتى المغرب من أيام، بوقوع زلزال قوته هتوصل لأعلى من 7 ريختر. وبيقرر العالم للمرة الثانية على التوالي أن وقوع الزلزال معتمد في الأصل على نسبة الإجهاد والضغط الموجود في باطن الأرض في منطقة شمال أفريقيا، وده بيأكد أن الخطر كله متمركز بداية من يوم 21 سبتمبر القادم بزلزال متوقع توصل قوته لأكبر من زلزال المغرب أو حتى تركيا وسوريا، وده نتيجة للاقترانات الكوكبية الخطيرة اللي هتسبق الفترة دي. وبدأ العالم فرانك بالفعل في عرض خريطة ثلاثية زي ما هنشوف الأبعاد للمجموعة الشمسية بتوضح أماكن تمركز الكواكب والقمر نسبة لكوكب الأرض. فاللون الأحمر بيوضح الاقترانات الكوكبية في المجموعة الشمسية. للاقتران الكوكبي هيكون يوم 19 سبتمبر على الشمال، في أول اقتران هيكون بين الشمس والأرض وكوكب نبتون. أما الاقتران الثاني فهيكون بين الشمس وعطارد وكوكب أورانوس، والشكل ده من الاندماج على مستوى الاقترانات الكوكبية طبقا لنظرية العالم الجديدة هينتج عنه زلزال عنيف وفائق القوة. لكن لما نبدأ نركز في الاقترانات القمرية مع كوكب الأرض باللون الأخضر، فنلاحظ تواجد القمر مع الأرض على خط واحد متصل بأكبر كواكب المجموعة الشمسية. فالاقتران القمري الأول هيكون مع كوكب المشتري، أما الاقتران الثاني هيكون مع كوكب أورانوس، لأن الافتراضات اللي سمعتها حالا سواء الكوكبية أو القمرية هتحصل ابتداء من يوم 19 سبتمبر ولحد آخر الشهر طبقا لتصريح العالم فرانك هوجر بيتس. فالخطر الزلزالي هيكون محتمل الوقوع بنسبة تتخطى 90%، وعشان تتخيل قوة الاحتمال القادم فبالنسبة دي تعتبر أعلى من توقعه لزلزال تركيا وزلزال المغرب اللي فات. لكن للأسف العالم ما وقفش لحد هنا وبس، وكان الزلزال المرة دي هي الأقل خطورة من الكارثة الطبيعية المرعبة اللي هقول لك عليها حالا. فالعالم الهولندي بيتوقع تسونامي عملاق هيضرب البلاد بشكل مؤكد لو حصل الزلزال المتوقع بالفعل، وده لأن مستويات المية في البحر المتوسط حاليا متقلبة بعد إعصار دانيال اللي دمر سواحل ليبيا الشمالية ونتج عنه آلاف الشهداء في مجرد أو في ساعات قليلة. بل إن كل ده هيكون معتمد على مكان بؤرة الزلزال المتوقع، هل هتكون في البحر المتوسط، وبالتالي هيكون تسونامي مرعب وخطير على بلاد شمال أفريقيا. ولأهل البؤرة الزلزالية هتكون على اليابسة في أعماق شمال قارة أفريقيا من الشمال. وللأسف في الحالتين هيحصل تسونامي، لكن هيكون بالطبع أقل لو حصل الزلزال على اليابسة. بل بيأكد العالم فرانك هوجر بيتس أن التنبؤ بمكان الزلزال القادم تحديدا هو أمر شبه مستحيل، أو بمعنى أدق أنه بيأكد أنه هيكون في المغرب أو الدول المجاورة لها في شمال أفريقيا اللي بيضم مصر وليبيا وتونس والجزائر. إلا أن تحديد مكان بعينه أو دولة محددة هو أمر يفوق التكنولوجيا المتاحة، لكن بالرغم من كده فتح طبعا هو أمر ممكن طبقا للنظرية الجديدة، وهو اللي بيأكد بالفعل لأن الزلزال القادم لا محالة هيكون ما بين يوم 18 ل 21 سبتمبر القادم. فده بيأكد أن فرانك أن الزلزال لو حصل فعلا فالضحايا والوفيات هتحصل لا محالة، وده اللي بيخلي النوع ده من الكوارث الطبيعية مؤلمة نفسيا قبل حدوثها في الحقيقة في أي مكان على مستوى العالم. وبيأكد العالم فرانك أنه بيتمنى السلامة والأمان للمغرب الحبيب، وأنه تمر الأيام القادمة عليهم بهدوء وسلام. وأحب أؤكد للمرة المليون أنه مستحيل بأي حال من الأحوال التنبؤ بالزلازل في أي مكان على مستوى العالم، لأن الزلازل والبراكين يعتبروا من الكوارث الطبيعية اللي بتحصل بشكل مفاجئ وسريع، ومستحيل أي نوع من أنواع التكنولوجيا يكون قادر على التنبؤ بهم لأن بأي حال من الأحوال. لكن السؤال دلوقتي يا ترى بعد كل اللي سمعناه هل تعتقد أن انتشار الزلازل المدمرة في الفترة الأخيرة هي من علامة نهاية الزمان بالفعل، ولا كل ده يمثل 1% من اللي هيحصل فعلا في أحداث النهاية المذكورة في كل الأديان السماوية العظيمة؟ نعرف رأيكم في الكومنتات، وأشكركم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.